بشار رسن كابتن، تعليقك. افضل لاعب، واتمنى له يبقى افضل لاعب. افضل لاعب بالعراق. ان شاء الله الموسم يكون الموسم اللي يجي ان شاء الله يكون افضل لاعب مكتمل. تشوف بنفسك من كنت لاعب لو افضل؟ لا، هو افضل. افضل. حلو هذا الايثار. طبعا، لانه هو هسه احترف بافضل دوري تقريبا. الدوري الايراني. تطمح ان يروح لاوروبا؟ اتمنى له، هو بمواصفات الاوروبية، لكن بشار دا يمشي بخطوات صحيحه بالاحتراف. حلو. خطواته صحيحه. صحيح، لان انا مرة وياك كنت تقريبا ويا كابتن ثار جسام، تحياتي له، قلت ميم انه استعجل بالاسمه، يعني ما قبلته عليه.